السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أول فيديو اتكلمنا عن وجود الإله، في تاني فيديو اتكلمنا عن ليه إله الإسلام اخترناه عن باقي الآلهة اللي موجودة. النهاردة هنعرف إيه هي أول حاجات ربنا خلقها. إن أول 4 حاجات ربنا خلقها هي القلم واللوح المحفوظ والعرش والماء، زي ما الحديث الصحيح بيقول، فيما معناه إن ربنا كان موجود وما كانش فيه أي حاجة موجودة قبله، وبعدين خلق القلم وقال للقلم ده اكتب كل ما يكون حتى تقوم الساعة، يعني كل اللي هيحصل من كل الناس ومن كل المخلوقات من دلوقتي لحد ما الساعة تقوم. وكان عرشه على الماء، ده بقية الحديث، ان ربنا خلق الحاجات دي وكان عرشه على الماء. اختلف العلماء في اول 4 حاجات دول ترتيبهم ايه، وان ربنا خلق القلم وبعدين اللوح المحفوظ وبعدين خلق الماء وبعدين العرش عليه، ولا في نهاية الحديث وكان عرشه على الماء يبقى على العرش والماء كانوا مخلوقين قبل القلم. وكل ده مش مهم بالنسبة لي، انا ما اعرفش علماء بيركزوا في الحاجات دي ليه، انا مش هيفرق معايا ايه اللي اتخلق الاول، المهم ان انا عرفت اول حاجات ربنا خلقها اللي هي القلم واللوح المحفوظ اللي القلم كتب عليه والعرش والماء. فهنا نقول كلمه بسيطه بس عن العرش وعن السماء، وبعدين نبقى نفسرها في الحلقه اللي هتبقى عن خلق الكون ان شاء الله. فربنا خلق السماء الدنيا اللي هي اول سماء اللي تحتها الكون بتاعنا، دي كما ذكر في بعض الاحاديث ان هي عرضها 500 سنه، ما اعرفش طولها قد ايه، وبعدين في النص في مخلوقات كتير، يعني ملائكه ومخلوقات تانية احنا ما نعرفش عنها اي حاجه، ربنا ما ذكرش لينا عنها اي حاجه. وبعدين السماء الثانيه عرضها برضه 500 سنه، وبعدين السماء الثالثه عرضها 500 سنه، وبعدين السماء الرابعه والخامسه والسادسه والسابعه، كلهم كل سماء عرضها 500 سنه عرضها، لكن ما نعرفش طولها قد ايه واصله لحد فين ولا المخلوقات اللي عليها ايه. ثانيا ربنا قال 500 سنه بس ما حددش 500 سنه بايه، سرعه الانسان الطبيعي، سرعه الحصان، سرعه العربيه، سرعه الطير، سرعه الصواريخ، سرعه الضوء، سرعه الملائكه، بسرعه ايه احنا ما نعرفش. الرسول كان قصده عرضها 500 سنه بانهي سرعه يعني، لكن المهم نعرف ان هي حجمها خرافي، مش زي حاجه احنا اتخيلناها. ان الكون اللي احنا شفناه ده كله او الجزء اللي احنا شفناه من الكون ده كله ده تحت السماء الاولى، بعد ال7 سماوات دول البحر اللي هو العظيم ده اللي هو اول حاجه ربنا خلقها، ده برضه عرضه 500 سنه لكن ما نعرفش طوله قد ايه. وفوق البحر ده في الكرسي، وفوق الكرسي في العرش، وكل الحاجات اللي ربنا خلقها دي، يعني شوف كل اللي احنا قلناه ده ما يجيش في العرش حجم ان انت جبت حلقه او خاتم ذهب ورميته في صحراء. شوف حجم الخاتم الذهب ده بالنسبه للصحراء ده قد ايه، فكل الحاجات دي ده حجمها بالنسبه للعرش. ولذلك من عظمه العرش ده فهو ده اللي انت لما تكون في الفردوس الاعلى لما تبص لفوق تشوف العرش، ده جزء من النعيم اللي ربنا عنده للناس اللي تخش الفردوس الاعلى. فهنا عرفنا الماء والعرش ان هم فوق السماوات ال7. هنا بقى نرجع للمشكله المهمه بقى، دي اللي هي اهم حاجه ودي اللي الفيديو معمول عشانها، ودي اللي هو هدف من اهداف الفيديو بتاعنا، ان احنا نفهم الحاجات العقليه دي ونبقى مطمنين من جوانا وفاهمين هي معناها ايه، ما نبقاش شاكين ومش لاقيين حد يشرح لنا. فهنا ربنا خلق القلم وقال له اكتب كل حاجه. طب هنا بقى الانسان مسير وكل المخلوقات مسيره، لان ربنا قال له اكتب كل اللي هيحصل وربنا عارف اللي هيحصل، يبقى بما انه كتب فالكتب ده انا مستحيل اغيره. يعني لو ربنا لو كتب ان انا هكفر وهخش النار يبقى ده اللي هيحصل، لو ربنا انا كتب ان انا هعمل الذنب ده يبقى هو ده اللي هيحصل، لو كتب ان انا هعمل الحسنه دي يبقى هي اللي هتحصل. يبقى كده ربنا متحكم في كل شيء وانا ماليش اي اراده حره ولا اي اختيار، لان انا ما اقدرش اعارض اللي ربنا كتبه، خلاص هو اللي هعمله كتب. الموضوع يبان من بره ان هو صعب لكن هو في الحقيقه هو اسهل مما انت متخيل، لان بكل بساطه دلوقتي عندنا القضاء وعندنا القدر. القضاء هو الحاجه اللي بتحصل لك غصب عنك وانت مالكش يد فيها ومش هتحاسب عليها، زي ان انت لما اتجوزت خلفت بنت او خلفت ولد، مالكش يد اللي هتخلفه ده نوعه ايه، هو ولد ولا بنت، ده حاجه بتيجي غصب عنك. ان انت ماشي في الشارع وفي عربيه خبطتك او في طوبه وقعت فوقك من بيت بيتبنى او اي مشكله حصلت لك غصب عنك مالكش اي يد فيها، ده اسمه قضاء، دي حاجه بتحصل لك غصب عنك ودي حاجه انت مش محاسب عليها. زي ان انت اتولدت وابوك وامك مسلمين فده قضاء من ربنا ان انت ابوك وامك يكونوا مسلمين. هنا بقى نيجي للقدر. القدر هو اختيارك انت عايز تبقى مسلم ولا لا، ولذلك انت ما بتحاسبش ان انت لما اتولدت ابوك وامك مسلمين ولا لا او كفار ولا لا. يعني انت لو اتولدت ولقيت ابوك وامك ما هماش مسلمين وبعدين انت عرض عليك الاديان فانت كده اللي حصل لك ده قضاء من ربنا ان انت ابوك وامك ما هماش مسلمين. القدر هو اختيارك، انا هختار بقى ان انا اكون مسلم او لا، اختار ان انا اكون مسلم او مسيحي او يهودي، ده اختيارك انت، ده اللي هتحاسب عليه واختيارك مكتوب لان ربنا عارف اللي انت هتختار. دلوقتي عندنا مثال يوضح الموضوع ده، احنا عندنا 2 والاثنين دول في ما بينهم سكينه وتفاحه. ربنا خلق الاثنين دول وخلق السكينه اللي هي الاداه وخلق التفاحه اللي هي النعمه، تمام. دلوقتي الاثنين دول قدامهم اختيار من الاثنين. عندهم السكينه اللي هي المفروض نستخدمها في الخير ونستخدمها في الاستخدام الصح، ان احنا نقسم بالعدل التفاحه دي بين الاثنين فده يبقى خد حقه وده يبقى خد حقه. لكن بيجي هنا واحد يطمع ويقول لك لا انا السكينه دي اقدر استخدمها ان انا اقتل الشخص الثاني واخد التفاحه كلها لوحدي، يبقى كده اللي هو عمله ده اختيار. زي برده ما هنجيب مثال ثاني ان انت عندك ابن ما ذاكرش وانت قعدت تفهم فيه طول الليل في الامتحان وتذاكر له ومش عايز وعمال يلعب ونفض لك ونسي كل حاجه ومش فارق معاه الامتحان، انت وهو رايح الامتحان انت عارف ان هو مش هيحل
وعارف ان هو مش هينجح. هل انت كتبت عليه كده؟ يعني انت لما تقول لمراتك ده الواد مش هيحل النهارده هيجي لك شايل الماده وهيبقى يعني ويبقى ليلته سود عشان انت عارف ان هو مش هيحل، لكن انت ما كتبتش عليه كده. مش معنى ان انت قلت ان هو خلاص هيروح الامتحان ده وهيشيل الماده دي ويرجع، ده مش معناه ان انت كتبت عليه ان هو يشيل الماده. لا بالعكس، ده اختياره هو اختار ان هو ما يذاكرش وان هو ما يفهمش الماده دي وان هو ما يركزش معاك وان هو عايز يلعب على التابلت وخلاص، واختار ان هو يروح الامتحان كده وخلاص هو مش فاهم ومش فارق معاه يشيل الماده او لا. اللي عمله ده اختياره هو مش قضائك انت عليه. تمام؟ بيتهيألي كده الموضوع ايه يبقى اتشرح شرح بسيط. فكده نبقى فهمنا ان القضاء هو الحاجه اللي بتحصل لك، اللي بتحصل لك غصب عنك ودي ربنا مش هيحاسبك عليها. القدر هو الشيء اللي انت بتعمله باختيارك وهو ده اللي انت هتحاسب عليه. ان انت سرقت او قتلت، صليت او طلعت صدقه لله، ده اللي انت هتحاسب عليه لان ده اختيارك. اللي انت هتعمله ده هو اللي ربنا هيحاسبك عليه. احنا فسرنا القضاء والقدر وانت ممكن تكون مش مقتنع، فهجيب لك مثال يعني ايه مخصص ليك انت. دلوقتي لو انت سايق عربيتك وركنت في مكانك، جه واحد بعربيه ثانيه بسرعه رهيبه وباصص لك وراح جاي داخل في العربيه بتاعتك مدغدغ، انت قلت له ايه ده؟ ايه اللي انت عملته ده؟ انت دمرت العربيه، انت لازم تصلحها لي. فيقول لك اصلح لك ايه؟ ده قضاء ربنا، ربنا هو اللي قال كده، انا ماليش دعوه. انت ردك هيكون عليه انت كده هتقول له يلا يلعب يعني اكيد ردك عليه مش هيكون رد مش هتقول له بدل قضاء ربنا، لا سلام عليكم خد عربيتك وامشي. انت عايزه يتحمل المسؤوليه، وهي دي النقطه. انت عايزه يتحمل مسؤوليه اللي هو عمله، بدل هو خبطك وعن عمد يبقى يتحمل مسؤوليه اللي حصل ده. مفيش حاجه اسمها انت هنا بقى مش مقتنع ان ايه ان ده قضاء ربنا، ان هي دي الحقيقه اصلا، ان ده مش ده قضاء ربنا، ده قدر، ده اللي هو اختار ان هو يعمله. هو اختار ان هو يخش في عربيتك يخبطك، فانت بتبقى طالب منه يتحمل المسؤوليه دي. لا انت هتستهبل، انت تصلح العربيه، مش هينفع تمشي وتسيبها لي كده وتقول ده قضاء ربنا، انت هتمثل من الاخر يعني. فانت هنا بتطلب منه ان هو يتحمل مسؤوليه الفعل اللي هو عمله، مع ان انت مش عايز تحمل نفسك مسؤوليه الغلطه اللي انت عملتها عشان تقول ان ربنا كتب عليا كده الذنب ده يبقى انا هعمله، انا ماليش يد فيه وبعمل اللي مكتوب عليا. بدل انا عملت كده يبقى ربنا كتبه يبقى انا ماليش ذنب. انت كده بتحاول تهرب من مسؤوليه ان انت لازم تعمل الصح وما تعملش الغلط، وان انت مش مجبر ان انت تعمل الغلط. فهمنا بقى ان في قضاء وقدر، لكن القضاء هو اللي بيحصل لك غصب عنك والقدر هو اختيارك، والقدر ده مش مكتوب عليك. وهنا نخش في حاجه اهم بقى، هي رحمه ربنا. ازاي بقى ان في رحمه ربنا متعلقه بالموضوع ده؟ عندنا الاستغفار بينفي ويغير القضاء والقدر الاثنين. واحد هيقول لي ازاي انت هتكفر ولا انت ايه اللي انت بتقول ده؟ اقول له بكل بساطه اصبر معايا. زي ما قلنا ان قضاء ربنا عليك ان انت ووالدك ووالدتك ما هماش مسلمين، وبعدين انت كبرت ودورت في الاديان وبعدين عرفت الاسلام واسلمت، وبعدين بدعائك وانت بتسجد ان يا رب انا عايز ربنا يهدى ابويا وامي وعايزهم يخشوا الجنه معايا مش عايزهم يخشوا النار، وحاولت يوم بعد يوم ان انت تعرض لهم الاسلام، فهم لما اسلموا فانت كده غيرت القضاء بتاع ربنا. القضاء اللي هو ايه؟ ان هو كان قضى عليك ان ابوك وامك يكونوا غير مسلمين، فانت بدعائك وبعملك غيرتهم وخليتهم هم الاثنين يكونوا مسلمين. ده اول حاجه، تغيير القدر بقى. دلوقتي انت لو عملت ذنوب كتير، يعني كلنا بنعمل ذنوب، لكن كل الذنوب دي انت عملتها وده قدر، يعني ده قدر وربنا كتبه وانت عملته صح، وبقى عندك دلوقتي جبال من الذنوب. لو جيت انت بكل بساطه استغفرت ربنا وتوبت ليه ونويت ان انت ما تعملش الذنوب دي تاني، غيرت كل القضاء والقدر اللي فات كله وحولت كل الحسنات، وبقى بدل ما انت كان وراك جبال من السيئات مش عارف هتوديها فين، بالاستغفار بس والنيه الصالحه ان انت نويت تغير كل اللي فات ده، وان انت عايز من هنا ورايح الذنوب دي مش عايز اعملها، وانت ناوي كده فعلا، حولت كل السيئات اللي وراك دي لحسنات. بقيت انت تقريبا سابق اللي كان معاك وما عملش كل الحسنات دي، انت سبقته بان انت حولت كل السيئات اللي وراك دي لحسنات. ولكن ودي اخر نقطه، وهي ان الموضوع مش بالبساطه دي، مش مع ان استغفرت وتوبت وخلاص كده ان كل الحاجات دي اتحولت، لا، في عندنا حاجه حلوه قوي اللي هي ايه؟ ان احنا في سوره الفاتحه لما بنقول اياك نعبد بنقول ايه؟ واياك نستعين، ما بنقولش اياك نعبد واياك نطلب المساعده. ليه بقى؟ لان طلب المساعده هو ان انت لو قاعد في عربيتك، برضه هنجيب مثال عن العربيات عشان بحب العربيات جدا بصراحه، لو انت قاعد في عربيتك او سايق العربيه وفي كاوتش من الكاوتشات بتاعتك اتخرب، فانت فضلت قاعد جوه العربيه وبعدين استنيت لما حد معدي في الشارع وقلت له لو سمحت ممكن تساعدني وتغير الكاوتش بتاع العربيه ده وانت قاعد جوه مش عايز تنزل. الراجل هيبص لك يعني هيتف عليك ويمشي اصلا، او ممكن يسب لك يعني وهيمشي ويسيبك اكيد. بتاع جوه العربيه ومنفض الموضوع وعايز هو اللي يساعدك، ده اللي اسمه طلب المساعده. انما الاستعانه حاجه تانية. الاستعانه ان انا الكاوتش بتاعي لما باظ فانا نزلت من العربيه طلعت الكريك بحاول ارفع العربيه، الموضوع صعب، وبعدين بمسك كاوتش وبلف في المسامير لقيت حد معدي فقلت له لو سمحت ممكن تمسك معايا بس افك الكاوتش واركب الكاوتش الثاني، فهو هنا هيساعدك. ليه؟ لان انت استعنت بيه. فرق بين الاستعانه وطلب المساعده، لما بطلب المساعده من حد بطلب بدون مقابل وبدون ما انا اعمل اللي عليا، بدون ما اطلع ابذل مجهود. زي ما يجي واحد في الشارع يقول لك عايز 5 جنيه، هو ما عملش اي مجهود ولا بذل اي حاجه، عايز منك مساعده فقط. لكن ده هو شافك انت حاولت وعانيت، يعني انت بتحاول وبتعمل اللي عليك ومش قادر فهو جاي يساعدك، دي اسمها استعانه، ان انا استعنت بيه. ولذلك ربنا
خلى في سوره الفاتحه احنا بنقول اياك نعبد واياك نستعين، مش واياك نطلب المساعده. يعني يا رب انا بحاول وبجاهد ان انا ابعد الذنوب دي عني، فانا بدعيك يا رب ساعدني ان انت تهديني وتخلي الموضوع اخف شويه واقدر اتغلب على الذنوب دي. يعني انت لما تحاول فعلا، لما تحاول وتقوم تتوضى وتصلي وتسجد لربنا، فانت كده بتحاول، انت كده بتطلب الاستعانه منه. لكن لو انت قاعد على القهوه وماسك الشيشه في ايدك، وبعدين جات لك لحظه تجلي كده والادان بيقدم، قلت يا رب اهديني يا رب، رحت مكمل الفرجه على الماتش وبتشرب في الشيشه، وانت كده ربنا يهديك ازاي؟ لما واحد فينا بيفوق وبعدين يبدا يصلي شويه وبعدين يبدا يدعي ربنا، بيلاقي ان الموضوع بقى اسهل. يعني بتلاقي الصلاه في اولها صعبه، انك تقيله على قلبك شويه، لكن بعد ما تصلي اسبوع 3 شهر 2 تلاقي انا كنت متخلف قوي. ده الموضوع كله عباره عن ما يكملش 10 دقايق، دقيقتين وضوء و5 دقايق 4 ركعات والصلاه خلصت. ما انا كنت مصعب الموضوع ليه؟ لان انت بدل في الاول تعبت وقمت في البرد وتوضيت وصليت ودعيت ربنا، لما لقاك بتعمل اللي عليك فهو اعانك على ان الموضوع يكون اخف بالنسبه لك. ومثال في الاستعانه ده ان سيدنا ابراهيم لما قوم يجوا يرموه في النار ما قالهمش لا ده انتوا هبلوا اللي انتوا تولعوا فيها، انا كفرت بالله ومعاكم زي الفل. لو كان عمل كده وهم رموه في النار كانت النار هتحرق، لكن بما ان هو سابهم يعملوا اللي هم عايزينه وامن بالله واستعان بيه، وبعد ما دخل النار دعا ربنا، فهنا الاستعانه جت من ربنا، لان هو صبر وعمل اللي عليه، فكان مقابل اللي هو عمله وصبره ان ربنا خلى النار ما تحرقوش، لان هو صبر واستعان بربنا ما طلبش المساعده من بعيد. وكده خلصنا حلقتنا النهارده، واشوفكم في الحلقه الجايه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.